ألو. مين؟ بس ما تقفلي من بعد إذنك، بس أنا حابب أقلك شي بعدها بقفل. بس حابب أقلك إنه مسحت صورك ومسحت محادثاتك مثل ما قلتيلي مشان أنسى كل شي بيني وبينك. مثل ما أنت قلتيلي رح تنسى مع الوقت. عدوا شهرين ولهلا ما حسنت أنسى. بس حابب أسألك، أنت نسيتي كيف؟ والله العظيم ما بلومك خالص، بس أنا حابب أعمل مثلك، حابب إنه أرتاح. أنا لازم شوف حياتي مثل ما أنت شفتي حياتك. حابب أعرف الطريقة. عن جد في هيك شي؟ بعد كل هالسنين اللي عشناها يجي يوم وأقول أنا نسيتك؟ حابب إنه أنساك. مش سامعة. معلش شبكة شوي ضعيفة. عايز إيه؟ والله ماني عايز شي، بس عايز إنه أحكي بحبنا يلي كنا متفقين عليه. يمكن أنت أخدتي قلبك معاكي وأنت ماشية، بس ليش أنا لسه قلبي معاكي؟ ليش ماني عارف عدي هالمرحلة؟ يعني لازم أنا كل يوم ضل فكر فيكي، ولازم كل يوم فوت على ال profile لأعرف شو الجديد. لا نسيتك ولاني عرفان حب تاني، ولا وحدة عم تحسن تفوت قلبي وانت موجودة جوا. كل ما وحدة طلعت بعيوني بتشوفك جواتهم بتتركني وبتمشي. حاولت انساكي والله، كل يوم بتذكر خناقاتنا يلي كنتي انت تغلطي فيها وانت لسه ببالي، وبرجع بحب سامحك. كل يوم عم بحبك أكتر، ما عم بحسن أنساكي. انت إنسان طيب، يا ريت تشوف حياتك وتشوف مصلحتك. بلا تكبرك كله هاد. الحياة عموما ما بتوقف عند حدا، بس حياتي أنا وقفت عندك. كئيب أنا صرت كتير، والله ما كنت هيك. تتذكري الكلمات يلي كنت تحكي لي إياها؟ تتذكري الجواب يلي كان على راس لسانك؟ لهلا ما نسيت. واضح بس أنا اللي متذكر هذا الشي. أنا يمكن في شغلة غلط عملتها من بعدك، وهي اللي عم بتخليني أفكر لحد هذا الوقت. من بعد ما تركنا أنا صرت أقول عنك متي. أنا آسف على هذا الكلام اللي عم بحكي، وأخذت عهد على نفسي إنه ضل عايش على ذكرى بيناتنا، لدرجة إذا حدا جاب سيرتك قدامي قل لهم الله يرحمها. أنا عارف إنه هاي المشكلة مشكلتي مو مشكلتك، وعارف الزمن اللي أنا عايشه هلأ بإيدي مو بإيدك. عقلي يلي عم بفكر إنك أنت متي مشان عيش على ذكراكي، بس لازم أصحى وأعرف لأنك أنت عايشة ونسيتيني. شكرا على صبرك لأنك سمعتيني لحد هلأ. على كل حال ادعيلي انساكي مثل ما دعيتي انت ونسيتيني.